السلام. عليكم السلام. لاباس عليك؟ ها انا جيت. من بعد ما جيت هذا عبديله ولعبت مع الحيوانات ديالو، حيت ديما مهلي فيا وكيعرض عليا، قلت علاش لا اليوم انا اللي نعرض عليه. بعد ما قنعته ولبسنا، الوقيته باش نشدو الطريق. انا ما قاداني فرحه لحقاش اول مرة نعرض عليه. هي هادي. هي هادي، ويلي ويلي. les collabs ديالك. قلتو نيشان عند باشا جوز، حيت عنده هذاك الشيء اللي كيحمق عليه عبديله وبثمن مناسب. واخا انا عارفاه يستاهل حتى ما اكثر، ولكن هذه غير البداية، حتى انهم مختصين في العواصر ب qualité واعره. تاخد l'américain، انا غادي ناخد غدا moyen هو 29 درهم. حتى هو تصدم بال prix. كيبان. دوق نحكم. اول حاجة وصلتنا هي هاد الحسوه، حيت انا اللي عارضه فين ما ندور نسولو. قولي لنا شنو كاين بعدا كم. حسوه مزيان، ولكن شنو راه حسوه. هي الصراحة الحسوه ديما كتكون فيها نفس المذاق. يبداو كيجيبوا لينا الفطور مع الاثمنه، كان كيسحب ليا ال plat غيكون صغير، ولكن ماشي هداك الشيء اللي كان. مقارنة بين ال prix وما بين شنو تحط، حتى لدابا راضي، بقات في المذاق. اش كيعجبني عبديله، واخا تكوني عارضه عليه ضروري يقول لك الصراحة ديالو. ذوق، قول لي. تبارك الله. ما خاصنيش ندوز الصراحه، صراحة ناضي مقارنة بالثمن. هنا غنبداو من المالح ولا المالح ولا الحلو؟ عبديله ما مساليش. شوفي شوفي، بسم الله. يلا صراحة واو. هذا قلتي ما بغيتيش. انت جالسة كتفرجي فيه. انا راه عارفين ان ما كيعجبنيش الدجاج، ولكن راه واعر. هذا ال médium قداش؟ الكبير كبير. شتك سكتي. عرفتي هذا الكاس هذا غادي تكون فيه واحد 900 calories minimum. تبارك الله، مزيان ليا اللاص. عرفتي magnum؟ هو راه magnum عصير. شنو كاين في هذا بالضبط؟ avocat، mangue، fraise، framboise، الشكلاط واقيلا اللوز فلتولك من الحساب كاينين حتى هما. هذا عصير خاص يسميوه trésor، تسمى gainer، هذه هي السمية ديالو. شهيني ناري. هزي شربي من الكاس قالك. واعر. كي غندير دابا نمشي المحمدية وفاش غنتشهى هكا كي غندير؟ خصني نرجع لكازا ياك ضروري. سعدات الناس كازا، راه قلت لك علاش بغيت نسكن في كازا على قبل هادشي. والله واعر. بغاتني نفهم راسي نقول لها جلسي عندي، ولكن ضيافت النبي 3 ايام. والله تا واو، شهيتيني. صار عندهم ماضي 29. لا انا هي تعرفوا الاحساس ديالي فاش عجبو الحال. صراحة خديت ساندويتشات بحال هذا 60 65، الا كملوا بهذا المنوال المرة الجاية ما نلقاش هنايا خاوي. وحيت هما مختصين في العواصر بروبوزاو علينا عصير ديال الحبق. دابا غنعرف علاش كيهضر. واش الحبق نيت؟ واش بصح الحبق؟